السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا بالف خير. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنهضروا فيه على droite 50 perpendiculaire et parallèle. من بعد ما شفنا الفقره الاولى ديال هذا الدرس هذا، شفنا لي بوين droite دو مي droite سيغمون، هضرنا على الابارتونونس الينيومون. اليوم ان شاء الله غنهضروا فيها على لي droite 50 et les droites perpendiculaires et les droites parallèles. بالعربيه شنو كيعنيو؟ لي droites 50 هما المستقيمات المتقاطعة. إن فوا تسمعوا 50 يعني مستقيمين دايرين بحال هكا دو دغوات على هذا الشكل هذا، ماشي ضروري اما على هذا الشكل هذا ولا على هذا الشكل هذا، اوكي، اولا على هذا الشكل هذا. المهم كيكونوا متقاطعين، جوج ديال المستقيمات متقاطعين كنقولوا ليهم 50. دائما 50 مستقيمات متقاطعة، اوكي، متقاطعة. بيربونديكولير هما متعامدين، كنهضروا على التعامد. او باراليل كنهضروا على هنا متعامدان وهنا متوازيان. هنا متقاطعين كيف ما قلت لكم، يعني كيتقاطعوا في واحد النقطه تري بيان. متعامدين كيتقاطعوا في واحد النقطه، ولكن كيف ما قلت كيكونوا لينا واحد الزاويه قائمه. هما متقاطعين بحال هكا ولكن كيكونوا لينا واحد الزاويه قائمه. بالنسبه للباراليل عمرهم ما يتقاطعوا وعمرهم ما يكونوا لا متعامدين لا متقاطعين، المهم عمرهم ما يتلاقاو، دائما دايرين بحال هكا، دايرين بحال هذا الشكل هذا. تري بيان. هادو 50 هادو بيربونديكولير وهادو باراليل. تري بيان. نبداو كل واحد وكيفاش كنديرو حتى نرسموه. اول حاله غنشوفوا دو دغوات 50. دو يعني لو نومبر جوج دو دغوات دو دغوات 50 يعني مستقيمان متقاطعان. دائما مستقيمان متقاطعان كيتقاطعوا لينا دائما في واحد النقطه، ماشي ضروري يكونوا متعامدين ولا متوازيين، اوكي. كيكونوا على هذا الشكل هذا، بحال مثلا المستقيم دي. يمكن لكم تسميوه واحد المستقيم دي، اوكي، على هذا الشكل هذا نسميوه حنا مثلا دي 1 وهنا هذا دي 2، اوكي. هذا المستقيم سميناه دي 1 وهذا المستقيم سميناه دي 2. اشنو غنقولوا على هاد المستقيمان؟ مادام هاد المستقيمين هادو مادام انهم متقاطعين في واحد النقطه وما كيكونوش لنا لا زاويه قائمه لا حتى شي حاجه، دونك كنقولوا لهم دغوات 50. وكنقولوا بلي دي 1 et دي 2 sont 50 au point A، يعني كيتقاطعوا في لو بوين A. sont دي 1 كنكتبوا دي 1 ها دي 1، ولكن الرمز ديال اللي يرضي عليكم ديال المستقيم، ماشي ديروا لي هنا دي 1 وتحبسوا، ما ديروش البروفيسور ديالكم الاستاذ ديالكم عفوا بحال هذا الشكل هكا، لا ديروا هذا الشكل هذا، اوكي. وكديروا القوسين. تري بيان. دي 1 et دي 2 sont 50، اوكي، متقاطعان في النقطة A. 50 au point، اوكي، au point A. تري بيان. يعني هنا فين كيتقاطعوا، اوكي. دونك مادام انهم كيتقاطعوا في هذه النقطة هذه كنقولوا على دي 1 et دي 2 sont 50 au point A. تري بيان، مزيان. حاجة وحدة أخرى باش نهضروا على دو دغوات سون بيربونديكولير، كيكونوا هما متقاطعين ولكن كيكونوا لينا واحد الزاويه قائمه. تري بيان. هاد الحاله الثانيه هادي كيكونوا متقاطعين ولكن كيكونوا لينا واحد الزاويه قائمه، كيكونوا لينا واحد الانغل دروا. دو دغوات بيربونديكولير. شنو كنعنيو؟ مستقيمين أو لا مستقيمان متعامدان.
متعامدان. دائما غتسمعوا باللي دو دغوات سون بيربونديكولير كيكونوا اصلا راه متقاطعين، ولكن ملي متقاطعين كيكونوا لينا واحد الزاويه قائمه، بليتو 4 ديال الزوايا قائمه، كنقولوا لهم بلي راه دو دغوات سون بيربونديكولير. كيكونوا على هذا الشكل هذا، كيكون المستقيم الاول على هذا الشكل هذا، عفوا، المستقيم الثاني كيكون عمودي عليه، يعني كيكون لينا واحد الزاويه اللي هي قائمه على هذا الشكل هذا. دونك ملي غنرسموا المستقيم الثاني اللي هو عمودي معاه كنرسموه بحال هكا، اوكي، وكنطولوا المستقيم ديالنا، يعني كيكون لينا 4 اونغل دغوا، 4 اونغل دغوا، واحد اونغل دغوا هنا، اونغل دغوا هنا، اونغل دغوا هنا، اونغل دغوا هنا. تري بيان. كيفاش كنرمزوا المستقيمان المتعامدان اولا دو دغوات بيربونديكولير؟ مثلا هاد الدغوات هذا سميتو دي 1، هذا دي 2، كنقولوا بلي دي 1 اي دي 2 sont perpendiculaires. Perpendiculaires. كيفاش كنرمزوا ليهم؟ بيربونديكولير هي متعامدان، وكيفاش كنرمزوا ليهم؟ دي 1 عمودي على دي 2. هذا هو الرمز ديال التعامد، يعني كديروا هاد اللعيبه هكا، واحد الشرطه لتحت بحال هكا، هذا هو الرمز ديال التعامد، يعني دي 1 et دي 2 sont perpendiculaires. très bien. ثاني حاجه يعني الخاصيه الاخرى، اوكي، كيكون لينا واحد 4 اونغل دغوا، اونغل دغوا هنا، اونغل دغوا هنا، اونغل دغوا هنا، اي اونغل دغوا هنا. très bien. دابا غنشوفوا دو دغوات باراليل، دو دغوات باراليل، الحاله الثالثه. دو دغوات باراليل بالعربيه هما مستقيمان متوازيان. متوازيان عمرهم ما كيتلاقاو، قد ما طوالو قد عمرهم ما تلاقاو، يعني كيمشيو هكا، مستقيمان متوازيان كيمشيو على هذا الشكل، كيمشيو هكا عمرهم ما يتقاطعوا، يعني غاديين على هذا الشكل هذا عمرهم ما كيتقاطعوا. تري بيان. رسموا لكم مستقيمان متوازيان. المستقيم الاول كيكون على هذا الشكل هذا، اوكي، بحال هذا الشكل هذا مستقيم، مثلا نسميوه دي 1. المستقيم الثاني ردوا البال كيفاش تكرسموا المستقيم الثاني اللي موازي معاه. دائما الادوات اللي تستعملوا باش ترسموا مستقيمان متوازيان كتستعملوا المسطره والكوس. تري بيان. بغيتو ترسموا الثاني متوازي معاه كديروا واحد المستقيم عمودي معاه، ولكن داك المستقيم العمودي معاه ما عندناش معاه مشكل باش يبان، ما خصوش يبان، يعني كترسموه بنقط متقاطعه بحال هذا الشكل هذا، اوكي، متقاطعه، كترسموا واحد مستقيم عمودي عليه، اولا المهم كديروا واحد الخط عمودي عليه، وعاود هذاك اللي عمودي عليه كتديروا عاود واحد عمودي عليه، اوكي، الشكل هذا كديروا عمودي عليه واحد اخر، هذاك اللي عمودي عليه هو المستقيم اللي بغينا نرسمو. تري بيان. وكنطولوه على هذا الشكل هذا. احنا رسمنا دي 1 و دي 2، وكنمحي دابا هذا الشيء اللي رسمته هنايا باش نحصل على مستقيمان متوازيان. تري بيان. كنقولوا على دي 1 و دي 2 سون باراليل، كنرمزوا عليه بحال هذا الشكل هذا، دي 1 هكا، الرمز ديال التوازي هو هذا، دي 1 و دي 2 سون باراليل. تري بيان. هذا الرمز هذا اللي كنرمزوا لمستقيمان متوازيان. اول حاجه دو دغوات 50، الحاله الاولى اللي شفنا دو دغوات 50 هما اللي كيكونوا متقاطعين في واحد النقطه، ما كيكونوش لينا الزاويه القائمه. بالنسبه لدو دغوات بيربونديكولير كيكونوا متقاطعين في واحد النقطه، ولكن كيكونوا لينا 4 ديال الزوايا قائمه.
اوكي بالفرنسيه دو دغوات بيربونديكولير فورم 4 اونغل دغوات. اوكي وكنرمزوا ليهم بالنسبه للمتعامدين بيربونديكولار كنقولوا لهم بحال هكا دي 1 et D2 sont parallèles بحال هذا الشكل هذا. الرمز تاع التعامد هو هذا. بالنسبه لهذا هو الرمز ديال التوازي كنقول له دو دغوات باراليل. تري بيان. دو دغوات كونفوندو. دو دغوات كونفوندو اولا مستقيمان متطابقان. هذا شنو نقول لكم متطابقان داخل في وضعية في المستقيمات. وضعية المستقيمات عندنا متقاطعان متعامدان متوازيان ومتطابقان. اوكي واخا نكتبش لكم في العنوان دونك دائما كاين واحد دو دغوات كاين هذا الشكل هذا ديال دو دغوات كونفوندي ولكن كنقولوا ليه هما كونفوندي ولكن في نفس الوقت كنقولوا ليهم متوازيان. كونفوندي شنو هما كونفوندي؟ كونفوندي بالعربيه كيف ما قلنا متطابقان. متطابقان كيفاش دايرين؟ مثلا دي 1 et D2 sont confondus كيكونوا على هذا الشكل هذا. ها هو دي 1 هو هذا دي 1 و دي 2 نفسه مطابق معاه يعني محطوط فوق منه. اوكي دي 2 اوكي يعني دي 1 et D2 sont confondus. عندكم تبان لكم غير النقطه هنا ونقطه هنا تقول لنا هذه النقطه وهذه النقطه راه كونفوندي. لا ردوا البال شوفوا الرمز كيف داير. الرمز ديال هذا دي 1 بين قوسين دونك مستقيم وهنا عندنا رمز واحد اخر ولكن سميتو دي 2 نفس الرمز ديال المستقيم ولكن عندنا دي 2 وهنا عندنا دي 1. اوكي الا قال لكم الاستاذ كيفاش دايرين هاد المستقيمان غتقولوا لهم راهم كونفوندي ولكن كنقولوا لهم عاوتاني باراليل. راه واخا يكونوا كونفوندي واحد فوق الاخر راه ابلي اوسي باراليل. كنقولوا لهم هما كونفوندي ولكن راه دي 1 كيوازي لينا دي 2 راهم باراليل واخا واحد فوق الاخر راهم متوازيين مع بعضياتهم. اوكي حتى هذا الشكل هذا راه كنقولوا لهم باراليل. علاش؟ لانهم كونفوندي. اوكي كونفوندي واحد فوق الاخر. اوكي هنا كنقولوا لهذا الشكل هذا باراليل وكنقولوا عاود لهذا الشكل باراليل واخا كونفوندي واحد فوق الاخر يعني متطابقان كنقولوا لهم باراليل. تري بيان مزيان. المهم راكم فهمتوا هذا الشيء كنتمنوا تكونوا فهمتوا هذا الشيء اللي شرحت لكم دابا. صافي هذه هي نهايه الفيديو. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد لي ديفينيسيون اللي عطيتكم دابا. دغوات سيكونت بيربونديكولير اي باراليل وحتى كونفوندي اللي كنقولوا لهم باراليل في ميم طون يعني في نفس الوقت كنقولوا لهم باراليل. كنتمنى تكونوا هادشي فهمتوه. بيان سور اللي ما فهمش شي حاجه يكتبها ليا في التعليق نحاول ما امكن نجاوب على كل التعاليق. في دائما في عنوان الدرس نجاوب على التعليق. اوكي كنتمنى تكونوا فهمتوا. الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم بخير.